السلام عليكم المتتبعين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم جيتكم غادي ندير لكم واحد ال glace ساهل ماهل، غادي نصوبوه بال mangue. ال mangue انا كنت دايرة في الفريغو، جبدته دابا وغادي نقطعو هنايا ونتلج. غادي نحيدو ليه هاد القشرة الفوقانيه، نحيدو ليه هاد القشرة مزيان، نقيوها ونقطعوه طريفات بحال هكا. نقيوه كيجي ساهل، كتحطوه حتى كيبرد شوية، كتحيدوا ليه هاد الجلدة. كنتمنى ديروا، نتمنى يعجبكم هذا المحتوى اللي كندير، وكنشكركم بزاف كتشجعوني. بلا بكم ما غادي ندير، بلا بكم ما غنوصل فين. ومرحبا بالناس الجداد اللي يلاه دخلوا عندي، والناس القدام راهم مالين القناة. نقطعوه بحال هكايا، منين كيطلق شوية راه كيولي دغيا يتقطع. دابا جاي الصهد، الواحد يصوب بحال هاد الكلاصات بالفاكهات. صافي من بعد كنقطعوه كامل، كنديروه في الماكينة ديال العصير، كنطحنوه ولا في الهاشوار، كنزيدوه واحد شوية ديال الماء والسكر. حنا كنديروا واحد 5 د العواشق ديال السكر، والحلاوه على حسب الذوق، كل واحد الكلاص راه شوية كيبغي يجي حلو. كنزيدو عليه واحد الكاس ديال الماء وكنطحنوه. هنايا كنزيد كاس ثاني، حيت المون كيخطر ما كتبغيش الماكينة تدور لينا، كنزيدو كاس ثاني. هنا البنات كنجيبو هاد الكلاص ديال الحامض وسكنجبير، كنكبوه من بعد ما درناه في الفريغو تبرد، حتى هو راه كيدار في الفريغو باش يبرد، باش كيطلع لكم ال glace ديالكم مزيان. هانتوما هنا غنطربوه، حيت درناه في الفريغو داكشي علاش تكور شوية ولا حبيبات تجمع. صافي هنا البنات طربنا ال glace ديالنا، غادي نزيدو عليه ال fraise. ها هو ال fraise، من بعد رقدناه شوية ديال السكر حيت ال fraise كيكون حامض، رقدناه شوية ديال السكر. هنا غادي نخلطو كلشي. هانتوما شفتوا، تقدروا ديروا فيه اي فاكهة بغيتو. دابا غادي نجيبوه المول فاش غنكبوه. هنا دابا غادي نديروه في الفريغو يبات ليلة كاملة. عاد نجبدوه. هنا البنات ال glace ديالنا من بعد بيتناه ليلة كاملة في الفريغو، حنا جبدناه دابا وزوقناه بواحد شوية د الوريقات ديال النعناع، وغادي نقطعو معكم وغادي تشوفوا كيفاش جا. كنشكركم بزاف على الدخل ديالكم عندي، وشكرا لكم بزاف يا المشاهدين ديالي. هنا غادي نقطعو دابا ال glace وغنشوفوا كيفاش جا. ها نتوما البنات قطعته معكم، شاركت معكم هاد الطريف هذا. كنتمنى يعجبكم هاد ال glace ويعجبكم هاد الفيديو ديال اليوم. ما تنسونيش بالاشتراك في القناة، وشكرا لكم بزاف، والى اللقاء، تنتلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد.